جزاكم الله بالخير يا شباب. ابغاكم تدققوا على جلدة العكس هذه يا جماعة الخير. لاحظوا تسريب الشحم هنا حق جلدة العكس، ولاحظوا العكس كيف مضروب من الحادث. لاحظوا، فلاحظوا كيف هذا مو احتياله بس هذا نصب. لاحظوا كيف العكس الجلدة كانت مخرومة منها مقطوعة، لأن العكس يوم انصدمت السيارة الجلدة ذي لحقت هنا في الحديد هذا وانقطعت الجلدة. فلاحظوا ايش سوى، المفروض ان العكس ذا كامل يتغير. فلاحظوا ايش سوى، اخذتها 4 أيام السيارة وصارت تهرب شحم. لاحظوا الشحم كيف، لاحظوا، فالجلدة مقطوعة وهم قالوا انهم مغيرين العكس، فرجعتها لهم جلست عندهم اسبوع. لاحظوا ايش سوى، بدل ما يستبدلوا الجلدة اقل شيء يسوون يستبدلوا الجلدة ذي. لاحظوا ايش سوى، شوفوا كيف، شوف قوة النصب كيف، حطوا له غرة معجون اللي هو الغرة حق الوجه. لاحظوا السيليكون، لاحظوا كيف، هي هذا كلام يا جماعة الخير. ولاحظوا اصلا البلانسر ذا كيف متآكل. خلاص اعتقد ان الوضع كذا ما عاد يبغى له شكاوي، باذن الله راح اتفاهم معهم تفاهم ثاني. لاحظوا كيف الدنيا معدومة من الشحم، وهذا والسيارة جلست عندهم اسبوع كامل عشان الجلدة دي، تخيلوا. لاحظوا كيف قوة الاحتيال والنصب يا جماعة الخير. والله الناس ما عاد تخاف من الله ولا عاد تستحي من الخلق. بإذن الله راح يكون معهم تفاهم بإذن الله بكرة. السيارة شهرين لها، استخدمتها 4 أيام في الشهرين دي، رايح جاي 3 أو 4 مرات أردها لهم. بكرة رابع مرة راح أرجعها لهم بإذن الله. التفاهم راح يكون طريقة ثانية بإذن الله. لاحظوا فرونت أكسل شيفت أسمبلي، لاحظوا المفروض انه مغير العكس. لاحظوا ماخذين حقه كم، 2371 قيمة العكس، ومع التركيب 3136 ريال. لاحظوا على انهم مغيرينه.